لكم، انا عميمر، خلقت باش نشيد. في حومتي كنت معروف باللي حابس، وكل ما نهضر نتقبها. ولكن يا اخي المادة 40 هي اللي تكفل لك حق الرد. ما تخفلش يا اخي، ما تخفلش. المادة 41 هي تمنعك من حق الرد. اسمح لي اسمح لي اسمح لي، ما تقول لي والو. في الشتاء l'essuie-glace في الطوموبيل ملاح يا اخي، ما كاش. Et puisque كنت طبال بكري، ما جاتني الصعيبه كامل باش نبدا في ال domaine تاع الشيتا، وبديتها ب les interviews برا. واش راه صاري هنا؟ واش هاد الفيضانات؟ لا يا خو، الحمد لله رانا لاباس علينا، وهادو مع الامطار برك البركة يا خو، ونشكر الدولة بزاف على الامطار هادوما، وان شاء الله يكون موسم فلاحي مليح، وحنا معليش دربت لنا الدار normal. ومن بعد طلعت شوية وليت نقابل les responsables كي يجيو. واش راهم طالين فيكم لاباس؟ واش من لاباس يا متهليين فينا fort يا محيرك، الماكلة غير جديد كل يوم، لو كان يسيبوا ينحوا المرض منا ويديوه هما. على حميده ماشي شرط. Et puisque كانت عندي dixième dan في الشيتا، دخلت la politique، وكي جا ال vote شفت اللي ترشحوا، واحد كبير بزاف، واحد مكروه ما عنده aucune chance، هادي مرا officiel ما تديها. هذا هو، ما كاش خير منه يما لا نكون معاه. وبديت نجري موراه ونصمت عليه. ترشح ما ترشحش، ما ترشح انت، اطلقني. هو ما كانش حاب، بصح انا صامت. كي نضرب مده ما نبانش في الساحة ونحب ندير ال buzz، c'est très facile، الناس كامل تحب الدين. Alors انا يا جماعة يا جماعة، الانتخابات هذوما كيما الصيام وكيما الصلاة كيف كيف، واجب عليكم وربما اكثر. السيد ما حبش، بصح انا صمت وكنت نلعبها نحب بلادي. روحي فداء للوطن، من اجلك عشت يا جزائر وفيك اموت، بدمي وروحي افديك يا جزائر، افديك يا وطني، بدمي بدمي بدمي. اسمع، اتخلطت البلاد، خلطت البلاد. السلام عليكم، واش ديري passeport يو؟ بصح انا كنت نحب حاجة واحدة اخرى، les vampires يشربوا الدم تاع بنادم، وانا شربت الماء جوزت به كي كنت ناكل في l'autoroute. والله غير الحمد لله يا خو، رانا ناكلوا لاباس، يعني عندك حاجة البنه يا خو، ما كاش كيما les pompes à essence، بنان بزاف و صح. واش مليح la santé؟ ايه هي تما pour la santé، ومع الكل يعني les médecins ينصحوا كاين جهة البويره، جهة البويره اللي très bonne pour la santé يا خويا. وكي ينساوني نديكلاري ينعل بو هاد الشعب هذا يا ça va هكذا يا جماعة. عهد قال الله قال الرسول، c'est terminé، هذيك بكري، هذيك دوك الحضارة. والله العظيم، والله ما انت عايز مدوخ من هذا الانسان هذا. كبير كبير كبير. وبالتمحمير تاعي سييت نقنع واحد يوقف معايا. وقف معانا، الحاجة اللي تحبها راهي لك هكذايا. اذا زدت في التلفزيون بزق لي في وجهي. Et puisque في الطواليت تجيني الفهامه، التم جاتني idée ندير جرنان باش نشيت به. Et puisque كان هداك وين طلع النهار سميتو، وين يكون مترشح واحد اخر نقنبر به. ايه واش رايكم في المترشحين هذوما؟ واحد نام روحو ترشح، راح ترشح. وحده قابله هكذا راح ترشح. ايوي سيداتي سادتي، باش تشوفوا بلي ما كاش كاع niveau في هذوما اللي ترشحوا كامل عيانين غير هو. نجوزو التلفزيون العشية، نجوزو في التلفزيون. وكي يعاودوا ينساوني نزيد نديكلاري. يا جماعة المرأة سماء الله يا محينك، والحجاب هذا أو تخلف. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله، porte-malheur. Après الخدمة تاع عوام ديت الشيتا الذهبية. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال الحمد لله ربي وفقني باش ديت هاد يعني الشيتا الذهبية هذه، وبزاف ناس عن بالهم مروح ودي هكذا، mais هي الحق c'était pas facile كامل. انا خدمت بزاف وحملت الرخص بزاف باش لحقت لهاد المكانة هذه، وان شاء الله نطوروا البطولة الوطنية تاع الشتاء. على كل حال الحمد لله الممارسة تاع الرياضة هذه راهي تعرف اقبال كبير، ولما لا ان شاء الله نحترف في البطولة الاوروبية. تحضيرات كاس العالم الجاية للشتاء كيفاش؟ إيه، كاس العالم على كل حال هي شغل صعيبة بزاف، كاين منافسين اقوياء تاع مصر، كاين تاع الخليج هذوك، بصح ان شاء الله لا حنا نديروا كاع الامكانيات تاعنا ان شاء الله باش نشرفوا الالوان الوطنية. بعيد على الخدمة وفي حياتي كنت شابع رخص، وين نروح الناس كامل تبزقني، les seuls اللي كنت نقدر نبزق عليهم هما les artistes اللي باعوا روحهم برخيص. راني معاك راني معاك راني معاك حتى الممات، نرمي روحي على جالك. واش يا اخي، واش عندك ما خرجتش غنية؟ واحد الشهر هكذاك يا اخي وتهضرها normal شهر، هاي شفت هكذا رجلي هاد السمانه تحب زوج غنيات. صمت بزاف عليه. فإنه شمس والملوك كواكب، إذا طلعت لم يبد منهن كوكب. malgré الناس كامل تقول علينا سيادين ماشي سيادين، صاحب وجه صحيح كنت نزيد نحل فمي. الناس حضارة وانتم قعدوا تبعوا لي في الشعر تاعكم هذا تاع. هو ما حبش بصح انا لصقت وزدت صمت. خلاص نترشح بصح راني متبري منك، ادوها عليا. ايتش اصبر اصبر. خلاصت عليا كي الكلب، mais pour le moment راني فرحان. بصح راني مقلقتني حاجة، c'est que الدنيا دواره وعلى بالي بلي ندخل لمزبله التاريخ. بصح اللي ديرونجيني كتر c'est que عن بالي بلي ماشي مليح نكون شيات، خاطر كل شيات يموت في التواليت. Et action. والو شوف نسبي غاستون. يا جماعة الحجاب هذا ماشي sérieux يا بنادم، ينعذبوا هذا الشعب هذا كاع ça va هكذايا. نلعبوا هذا الشعب. اصبر اصبر. بزاف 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 يا جماعة الانتخابات هذوما كيما الصيام وكيما العام الجاي ان شاء الله الشتاء. هذيك c'est terminé، هذيك بكري محينك دوك الحضارة.